Énergie. Tous les matins de 7h à midi, c'est le Morning Energy avec Hotman. يا زميلي احنا معكم مباشره في لابليكاسيون انرجي ماروك صباحي الصباح وصباح النور عليكم كاملين. احنا فرحانين بزاف جوستومون حيت معنا اليوم اي صافي كيلكو سمان وحنا اون اساي دو جوستومون دو بارلي باش يكون حاضر معنا. اي اون بلوس دو سا اون ا ريسو با مال دو ميساج حيت خرج دي تيتر جداد اي جوستومون اليوم غادي نهضروا على لو تيتر ديالو جديد. غادي نهضروا فا روتراسي انكور اون فوا لو باركور. شكون اللي معنا اليوم؟ يبقى معنا عصام كمال. صباح النور عصام. صباح الخير. صباح الخير اخويا. الحمد لله très bien. كلشي مزيان. ميرسي بور لانفيتاسيون. مرحبا بك. صباح الخير ساره. صباح النور عصام. بس مرحبا بك. عرفتي اللي واعره بزاف في الراديو ولا في التلفازه حنا تسالمنا انا وعصام وهضرنا ودرنا ستوري في انرجي في هذا معنا عصام. صباح الخير عصام. صباح الخير. صافي بليزير الناس زوينين تبقى تقول لي صباح الخير صافا. السلام عليكم مزيان. لا فرونشمون حنا فرحانين بزاف عصام انك تكون معنا اليوم. انت تولسي هذه زعما ماشي مجامله ولكن الناس في لو ميليو ارتستيك ولا حتى الناس اللي متبعينك كيعرفوا عصام كمال كو سوا في لاغ ديالو يلي امبليكي اي ميم حتى كوتي تو لومان ديال عصام كمال سي كيلكان دو تري جونتي اي فرونشمون حنا فرحانين بزاف انك تكون معنا اليوم. اي ميم لي زوديتور اي سورتو لي جون اللي كيسمعونا فيا لابليكاسيون انرجي ماروك. اي وصلني واحد الميساج قلت سي فري كو هذه باش غادي نبدا فين سمي فين الكنيه عصام كمال. تخربقت سي فري. هذا كان عندي مشكل في المدرسه فاش كنت صغير. ديما الاساتذه تيقولوا لي كمال خاصني نقول لهم حاضر فهمتي عصام وانا ما كيعجبنيش شحال حيت سميتي عصام. اوكي كمال كيقولها اختي كيقولها خويا كيقولها الوالد كيقولها سي با ا موا ماشي ديالي خاص يقول لي عصام. دونك عصام هي السميه اي كمال هي الكنيه. اليوم هضرنا على قبل حيت كاينين شي ناس اللي سورتو ان فرانس ولا هنا في المغرب اللي عندهم بعض لي نون دو فامي بيزار كاين اللي عندهم معيوره في كنيتو. كنت كنسمعكم توت انا كنت خدام في سونتر لابيل بيان سور بحال بزاف ديال لي جون وكانوا دي كليون تيعيطوا لي. واحد النهار جي روسي ان ابيل واحد الكليون تيقول لي بونجور مسيو c'est monsieur le chien. J'ai un problème avec ma commande. ولا ما عرفت باش نجاوب واش نقول له سي لا كوموند ولا نقول له لو شيان ولا نقول له لا حنا حاشاك اخويا حاشاك اخويا بس سي فري كو كاينين الناس اللي عندهم دي نون دو فامي بيزار مي ولا عندهم دي نون دو فامي اللي جوج سميات. هادشي علاش عصام كمال باش يخرج من باب واسع سما وليدو هارون. فهمتيني زعما ها السميه ما كاينش سي سا. كومون يدفا الوليد؟ الحمد لله سوبر بيان. شحال عندهم من عام دابا؟ 4 ans سا باس سا باس سوبر فيت تري فيت اخويا. هذيك النهار كان عصام كمال تيقول راه عنده 3 موا وشي حاجه الناس كيسولوا على واش كتنعس مزيان ما كتنعش. اليوم تبارك الله بس سي فري كو لو طون باس سوبر فيت. عصام كمال حنا كنعرفوك بان انت الاصل ديالك ولا ماشي الاصل ولكن كبرتي في جديده. اييه دونك سيغتيرمون عندك دي سوفينير في جديده في سيدي بوزيد. بيان سور واحد ماشي كبر من في جديده ولا جوستومون في واحد المدينه اللي لي زونفيرون ديال ديك المدينه معروفين بالعيوط ومعروفين بواحد ان ستيل ميوزيكال. هادشي غيكون سيغتيرمون اثر على الموسيقى ديالك. Ce qui est bizarre, c'est que أنا تعرفت مع le groupe Mazagon, la fusion ما بين الشعبي وهذا. Mais ce qui est bizarre في l'adolescence ou le début de la jeunesse, 17 ans, 18 ans, هذا ما كنتش كنحمل الشعبي. كاريمون زعما شي حاجة اللي كنسمعو جو مي ريفولت. ما حبسوا عليا هذا الشيء حيد هذا الشيء. سي سا سي فري. اسمان قلتي بأنه في جديدة ماشي دكالي. لا ماشي دكالي انا ماشي دكالي ازيلال ريجون ديال ازيلال. سي سا اي دونك كنت في الصغر كنتي والو الشعبي ما كاينش ولكن سكي بيزار سي كو فاش كنمشي لشي عرس ولا شي حاجه نايضه كتسمع الاغنيه كتلقى راسي حافظها دو ا زد. سي نورمال حيت اون ايكوت tout le temps فين ما مشيتي كتسمع الشعبي في الزنقه دون لي كافي دون لي ا ليبوك اكزاكتومون. شنو كنتي كتسمع على ليبوك؟ شنو كنتي كتسمع؟ كنت كنسمع بزاف ديال راك عارف لادوليسونس اون سو ريفولت contre sa culture كتقلب على شي حاجه اخرى tu veux être quelqu'un d'autre et هذاك الشيء شونجمون هرمونال راك عارف tu n'es jamais satisfait. سي سا ولكن عصام كمال كتحماق على الراي تا هو. الراي بيان سور سورتو لا جينيراسيون خالد مامي راينا الراي صحراوي حسني بيان سور خالد بيان سور حسني واي شدد الحقد الليالي عليا ولاش تبغى فهمت كي دابا عصام كمال يا مات فهمتيني الراي تي في الغربه. سي فري دونك وي انا جو شونتي بوكو بلوس خالد دوك لي فوا تينور كانوا تيعجبوني انايا اكثر. وباش غنى على سميره
Et donc du coup, هنا فين جات l'idée انكم تبدا le groupe ولا vous fondez le groupe ديال مازاغون دو سميه ديال مازاغون سي سا كانوا الدراري كاملين ولاد جديده حتى واحد فيهم ما كانوا ولاد جديده اون سي ريوني في جديده كلنا اختارينا لو نو حيت عنده واحد سي فري مازاغون سيفيكاسيون هيستوريك مازاغون كانوا ساكنين فيها بزاف ديال الناس بزاف ديال لي كولتور لي بورتوغي لي فرونسي لي امريكان يعني كان فيه واحد لا توليرونس وحتى لو ستيل ميوزيكال اللي بغينا نديرو بغينا يكون توليرون فيه فيوزيون ما بين الشعبي و توت لا ميوزيك دو موند وحتى لا فيل تقدمت بزاف جديده انا مشيت لها ديرنييرمون مي فرونشمون زعما ماشي جديده ديال ليبوك اللي تكون عشتي فيها انت عصام انا غير من لهنايا دابا ديرنييرمون مي سي فري كو تبدلات سي اون فيل بروبر اي ابارامون كو زعما تنسمع بان يورا دي بروجي في جديده ولا في لي زونفيرون ديال جديده وهادشي مهم بزاف كسوا لا كولتور ولا كسوا ميم حتى الناس اللي عايشين في جديده اي دونك الجروب مازاغون دوسو شحال بين 14 ans ولا 15 ans tu ensemble le groupe Mazagan on l'a créé quand j'étais au lycée يعني فاش كانت عندي شي 15 ans d'accord ok بقينا غادي بشي ما تعرفناش les mêmes membres les mêmes membres presque les mêmes membres mais on a changé en 2006 les membres je me suis installé هنا في كازا جاو معنا des membres كازاوي et en 2008 عاد تعرفنا chez le grand public le titre ديال Alabas c'est l'album ديال Doukala Airlines bah c'est ça donc exactement ça passe super vite et justement de titre Alabas هو اللي عرفوا un succès fou et tu vois c'est le clam شعبي مع موسيقى occidentale c'est ça et هذه هي لا توش ديالك عصام تنلمسوها حتى ميم في لي تيتر ديالك ميم انا كنت حضرت لك في ان فيستيفال اي سي فري كو اون سون كو ديما عصام كمال يبرون هادو تيتر هذا مي كتحس ديك لا توش عصام كمال عصام كمال واش مع الوقت الواحد كيولي سهل انه يدير لومبرانت ديالو ولا سي كيسيون دانسبيراسيون ولا شنو سي il faut juste rester soi-même عرفتي ملي كتبدا تقلب بغيت ندير بحال هذا ولا هذا tu perds ton identité سي فري انا عاد ولا قلت انا l'avantage c'est que تنكتب تلحن et je fais de l'arrangement et ça c'est très très important c'est vrai داكشي علاش je pense les arrangements تيكونوا شويه ديفيرون على داكشي اللي كدير داكشي اللي يناسبك نتايا فوالا ندير داكشي اللي كنحس به باسكو جو سوي على باز انا ماشي مغني انا جو سوي ميوزيسيان انا غير تلاحيت له باسكو لو شونتور ديالنا حرق الطاليان كان خاصني نغني انا لا شوف هذاك الانيماتور اللي ديما لا سي عصام نو ماشي مغني لا سي بلي روياليست كو لو et donc du coup le groupe Mazagan c'est vrai que ضروري خصنا نديرو لو بوين على le groupe Mazagan après tu as pris la décision انك tu démarres une carrière solo et c'est vrai que بالنسبه لي انايا وبالنسبه بزاف ديال الناس نجحتي في هاد لا كارير سولو واش كان سهل انك فيت فيت تاخذ هاد لا ديسيزيون هادي Non, la décision a pris minimum 2 ans, voire 3 ans d'hésitation. Ok. Ou le groupe, je pense, 1 an et quelques. C'est préavis. Préavis, voilà. Et c'était un peu difficile في البداية ولكن j'avais besoin d'un nouveau challenge. فاش كيكون un nouveau challenge كتعاوتاني حياتك تتبدل كتولي موتيفي كتولي avec Mazagan à force de faire les scènes les radios les télés on voyageait partout dans le monde يعني ولينا كنحسوا شويه بالملل يعني il fallait un nouveau challenge et surtout عاوتاني que je voulais présenter حوايج اخرين للناس ماشي غير الشعبي oui je sais chanter الشعبي بطريقة جديدة كاين حوايج اخرين كاين دنيا باغ اكزومبل كاين فاضل بحال هكا وكاين حوايجات جداد اللي ان شاء الله غنسمعهم حتى هما كي سون توتالمون ديفيرون اكزاكتومون با عصام كمال با سي سا ويلي كنتي بيني ديا خليتك تطيري فين كاينه الحلاوه فين كاينه الحلاوه صابور بيعك صابور يا اللي بعتي العشره بلا شويلور اوكي everything is okay بركه ما تشكي قلبي مرتاح يا سلام الماضي ولا على بالي الله عليك يا بلادي الله عليك ميد ان تشاينا الحب اليوم ميد ان تشاينا حاجتي فقريني لمك ولمك مالي انا هذا حالي انا اي لحياني عصام كمال برافو عليك اخويا فرانشمون ما نكذبش عليك مي سي فري كو كتحس
كتحس بواحد ليفور في الموسيقى ديالك كتحس بانك ماشي من داك النوع ديال لي زارتيست اللي كيلعبها سهله فهمتيني زعما فوالا مي كاين كتحس بان كاين واحد ليفور بسيشيك واحد كيخمم كيحاول يقلب باش انه جوستومون يحط موسيقى زوينه اي سورتو باش تيماجين في الاستوديو ديالك عصام باينه كتبزي مع راسك باينه داخل في عقلك نايضه هو كالم كيبان لك كتقول لي عصام تقول لك نعم ولكن الداخل هنايا باخ لا هذه لا سي سا او با C'est exactement ça, mais je نقول لك داكشي حلو عنده واحد الحلاوه زوينه la créativité quand tu crées une chose راه واحد le plaisir c'est incroyable c'est vrai surtout واش كتكون شي حاجه زوينه واش كيكون فيدباك زوين عند الناس وكتعجبهم وكيكون de l'engouement plus tard et ça te fait travailler ça te fait gagner de l'argent عرفتي c'est واحد le plaisir incroyable et surtout que دابا انت عايش بالموسيقى depuis يمكن صافي منين depuis longtemps depuis 2009 exactement 2009 حيت ديما عصام عنده لا بريز دو ديسيزيون ضروري خاصو حيت في الحياه ديالو نون سولمون قبل ما يبدا الفن اي بان كنتي خدمتي واقيلا كانت عندك اون بوتيت اكسبيريونس ميز ابار سونتر دابيل خدمتي ككوميرسيال في واحد بليزيور جورنو اكزاكتومون ماغازين اي تو سا في لا بريس بريس اكزاكتومون كنتي ككوميرسيال اي سا سي عندك اون فورماسيون جوستومون اكاديميك زعما ما قريتش بزاف لان الموسيقى خربقات لي الراس درت ان باك بلس 2 صافي وجولي تو دو سويت اختاريت الموسيقى جي في ان بي تي اس اون اسيستانا جيستيون بي ام بي ام يعني فاغمون قريت شويه ليكونومي لا جيستيون الماركتينغ واش كاين فعلا ميم في لا كارير ديالك بيان سور انا عاوني داكشي بزاف لان فينالمون لارتيست سي كوا سي ان برودوي سي سا كوميرسياليزي داكشي كيعاون واحد شويه سورتو كون تو فو فوندر الناس ما تعرفوكش اكزاكتومون سي فري كو ان ارتيست ولا ميم ان ارتيست ان سوا ميم فهمتيني هو سي ان برودوي اي دونك خاص تكون دي تكنيك دو فونت باش تبيع راسك باش ملي تكون جالس قدام الناس ولا جوستومون بور دي كونطرا الواحد خاصو عنده دي تكنيك بور باش يسمي اون فالور سي دي ماركتينغ دابا انت باين خطير في الماركتينغ اخي عصام نحتاجوك لا ولكن لا عصام كمان عنده داك الماركتينغ زويون بالمعقول اي دونك ما نساوش ما يمكنناش نهضروا على جوستومون اون تران دو ريتراسي تا كارير عصام كمال وما نهضروش على طون فرير هشام سي بلوز او موان هو اللي تقريبا نقدر نقول بانه مش ما عنده الفضل ولا تقريبا فيك داك الشوكه ديال الموسيقى سي سور كان هو اللي عنده الفضل ان الموسيقى بعدا دخلت عندنا للدار بيان سور الوالدين كانوا تيسمعوا الموسيقى بزاف اوكي ولكن لو بروميير انسترومون خويا هشام الا فابريكي من داك الطارو ديال الزيت ديال الموتور واحد العصا هكا وإلا فابريكي اون غيتار وبدينا تنتعلموا فيها شويه اوكي انسويت شافوه الوالدين غادي مزيان شراو له اون غيتار حنا ماشي لاباس علينا باش تشري غيتار على ليبوك بحال شريتي عماره شحال كان ثمن ديال اون غيتار شحال هذه زعما ماشي بزاف مي بوغ ان فونكسيونير اللي كياخذ واحد 3000 درهم باش يشري اون غيتار 800 درهم سي فري فهمتي هي صعيبه سي فري من بعد بدا كيوريني بدا كيعلمني في الاول كان كيسلخني فاش كنقيس الجيتار ديالو ما تقيسش وياك ما تقيسش من بعد شافني كنتعلم جاريفي سورتير دي نوت وهذا بدا كيعلمني اي سي كوم سا كسا كومونسي داير تنسلم عليه بزاف وكاع الناس اللي كيتبعونا في كندا وكيبيك يا بوكو دو جون كي يكوت سباوي انرجي سي سا اكزاكتومون كاع الناس سلام لهم اي دونك هشام هو اللي عطاك هذا لو هذا باش انك تبدا الموسيقى دونك انت ما دخلتيش المعهد الموسيقي قريتي solfège et autres داكشي نو الموهبه بس سي سي تري امبورطون تكون عندك الموهبه ولكن مي اوتوديداكت يعني قريت شويه سور انترنت جي téléchargé des livres pour la guitare les accords les modes les gammes et tout ça donc je connais ولكن solfège j'arrive pas à lire la portée ou les notes وداكشي انا سي فري كو الا ما كانش عندك الموهبه واخا تقرا 6 ديال الموسيقى ما يمكنش دير شي حاجه لا بروف هي انا ماشي قريت الموسيقى ولكن صافي ملي ما عنديش الموهبه راه ما عنديش حاولت مع راسي وي قريت سولفيج قريت 2 ans مي فا سول لا سي دو جوسكا عصام سول فامي غيدو اي سي فري دونك الواحد زعما مزيان يكون عنده الموهبه ولكن كيف ما قال عصام هو دخل الانترنت وقلب كاين مزيان الواحد انه يدخل ويقلب على راسو بس سي سا اي دونك دوكو اول اغنيه غنيتيها قلتي يا مات وقيلا كان شي نشاط في الليسي غنيتي نعمل الحلو ابارامون سي فري كنت في الابتدائي في الاعدادي لا بروميير اني اوكي وكانت معايا واحد البنت صوتها زوين كان خاصهم كيقلبوا على بينهم لان خاص يغنيوا الاغنيه ديال بلادي زين البلدان
ابخي كانوا كيسمعوني كندندن وكنطبل في الطبله وداك الشيء فهمتي في الطاوله واخا انا كنتخيل كنتي ظريف عيسى شوف j'ai toujours vécu avec une double facette بحال فوق لا في الزنقه عارف في الزنقه باش كنكونوا تنلعبوا لي زونفون بيناتنا خاصك تكون سبع خاصك تكون سبع ابخي كاينه واحد الفرصيطه فرصاده ليدوكاسيون ديال الوالدين وداك الشيء اللي كتكبر عليه شاك جور هذا سا تاكومبان توت لا في فوالا دونك دوكو كانوا كيقلبوا على شي واحد اللي يغني مع هاد السيده هذه فوالا اون بروبوزي وصافي وسي كوم سا كو اول مره زعمت طلع سور سين عرفتي ديك قبل ما نبدا وانا صافي عرقت شحال كان عندك من عام شحال في لا بروميير اني ابتدائي تكون واحد كان 6 سنين 7 سنين نو ابتدائي نو كوليج كون واحد 12 ans نو مي 14 15 ans ويامات الكوليج شحال هادي راه كانوا الناس كيحسنوا اللحيه كان عنده الموستاج دابا راه تلقى شي واحد 9 ans عنده ديجا سي فري انكرويابل اوكي بون لي زامي حنا باقيين معكم مباشره فيا l'application Énergie Maroc et هاد الصباح معنا عصام كمال on écoute quoi Jonas Blue sur Énergie صباحكم برو et مع toute l'équipe les amis حنا باقيين معكم مباشره via l'application Énergie Maroc et puis nous sommes le mardi 19 février وكنتمنى انكم دوزي معنا une partie ديال الصباح ضاحكين وناشطين وهاد الصباح معنا عصام كمال عصام قهوه مزيانه بعدا مقطره ولا ما مقطراش زازلوز 5 بس سي سا دونك دوكو هضرنا على البدايه ديالك عصام باسكو سي امبورطون اليوم بزاف ديال لي جون كيسمعونا كاين اللي كيسمع سي فري لي تيتر ديالك ولكن نبغيو ان ميم الناس اللي كيسمعونا فيا لابليكاسيون انرجي ماروك يعرفوا البدايات ديال عصام كمال مي قبل ما نهضروا على لو تيتر جديد وعلى لي بروجي جداد كنتو كتوقفوا شحال هادي كان عندكم اصحابك كتوقفوا في راس الدرب كل واحد بلا غيتار ديالو اي ها اللي كيغني براين ادامز اللي كيغني سعيده فكري اللي كل واحد شنو كيغني اي بور موا كو الشارع ولا داك الجماعه ديال راس الدرب سي واحد لابوغاتوار واعر بزاف اكزاكت لا سي سا واي كنا في الاول كنا كنبداو ا دو واحد صاحبي حموده دو غيتار enfin une guitare et demie الاخرى فهمتيني بريكولا الرسميه ديال الجيتار كنبداو اون ابروني لا غيتار كنتعلموا شويه كنتعلموا لا شونسون كنلعبوها شويه بدا كيجي واحد اخر شويه هذيك الجماعه بدات كتكسر شويه ولا كيولي ان بتي بوبليك ديال 5 بيرسون 6 بيرسون بقى غادي كيكبر داكشي اي à force de faire ça تقريبا chaque jour tu prends confiance وانا j'étais très timide تهضر معايا نحشم من بعد ديك لا تيميديتي الموسيقى عاونتني انها ما تبقاش بقات في لي ريلاسيون زومين ولكن اون فوا جو برون لا غيتار قدام عباد الله كيولي نوت بيرسوناج كيولي عصام كمال واحد اخر بحال كيركبك شي جن وكتولي واحد اخر هادشي خلاك توجد راسك باش توقف قدام لو غران بوبليك اكزاكتومون سيغتينمون لا بروميير فوا اللي طلعت قدام ان فري بوبليك كانت في الليسي في لا فيت ديال لا فان داني و طالع بلا غيتار كل شيء غيتار كنت انا واقيلا اون دوزيام اني في الليسي كتكون تا هو لا ستار وغنيت عايشه ديال يا سلام لا ستار طالع بالصنداله ديال الصباح اش من ستار كيكون كلشي كيبغي يتصاحب مع داك اللي كيكون كيغني ديك الساعه عرفتي لا اللي واعر بزاف هو منين عصام كمال تيكون غنى في داك الحفله في المدرسه لوندوما عرفتي تيكون داخل ويلي راه في الدكانه العربيه اش كيقولوا تيقول لك بحال الكلب فوق النواله هي هذيك طالع بحال الكلب فوق النواله داخل لا وكيولي كيتصاحب مع الاساتذه تولي استاذ نغني لك بخير لا هو ديال البارح هذاك هو اللي غنى البارح واعر بزاف والله العظيم كيبان حشومي كيبان ظريف كاين شي وحدين كيبغيو يتصاحبوا معاك كيقولوا هذا بشايله ولا مشهور ولا شي حاجه راه كنت مصاحب معاك مي سيري غد ليه والله الا كنت كنتخبى عرفتي لي ريغار سا مديرونجي بزاف انا كانت وقعت ليا كنت اول مره غادي نقدم sur scène et c'était في le lycée il y avait le ministre il y avait le président de la banque africaine وانا فيا الخلعه لا عرفتي ونطلع sur scène وناخذ ميكرو اول مره عرفتي غادي نطلع واحد الخلعه فيا وعرفتي كنترعد وما باغيش نفطر عرفتي شنو واحد وما ناعش المهم طلعتي سيتي سوبر بيان لوندومان عرفتي شنو لو لوندومان والله العظيم داخل عرفتي ديجا داك النهار والله عرفتي داخل داير بقيت نخمم مع راسي واش ناخذ شي سيمانه ما نمشيش بغيت نقول له انا اللي قدمت قدام المينيستر وقدام البريزيدون ديال لا بانك افريكان اي سي فري كو هادشي كامل هو اللي كيعطي ان ارتيست اي سو فورج كتولي عنده اون فري بيرسوناليتي وكيلقى لو ستيل ديالو الا بغينا اليوم جوستومون اون كلاس لو ستيل ديال عصام كمال مشكله سي فري كو
سؤال فلسفي وجيه فلسفي وموسيقي. شوف اخويا هو عندك ستيل كلاسي فين ما بغيتي فين ما بغيتي حطو فين ما بغيتي. Et c'est vrai que اليوم parce que c'est vrai que كل مرة tu nous surprends كتبقى لا توش عصام كمال مي كل مرة tu nous surprends بدي ميلودي. إلا بغينا شنو فين اخويا انا جو سوي ميوزيسيان قبل ما نكون شونتور يعني ما تعجبني الموسيقى كنبغي الموسيقى يعني ممكن هاد المره ندير اللاتينو غدا ندير الشعبي بعدا ندير الروك بعدا ندير الفانك بعدا يعني ما عنديش مشكل عزيز عليا نبدل. ولكن فاش كنكونوا كنسمعوا هاد الموسيقى واخا نسمعوا الشعبي فاش غنكونوا كنسمعوا غنعرفوا هذا راه عصام كمال. واحد لين كوندكتريس يعني كاين واحد الفيل كوندكتور بحال بيانتو غتسمعوا عاوتاني حاجه اخرى ان شاء الله في نوتر ستيل اللي بعيد على هاد لا ديرنيير شونسون. داكور اي جيم انا بعدا me surprendre personnellement pour surprendre les gens. C'est ça. Et ما تقدرش على الفانك et سمعنا حشيف غريني justement هذا التيتر هذا اللي تا هو واعر بزاف et ما كنتش نتخيل بانك زعما ماشي mais c'est vrai que c'est un exercice pas évident de mixer entre le funk et le patrimoine التراث المغربي. C'est pas évident. C'est un exercice pas facile. C'est venu حتى انا فاش كنكون شاد الجيتار le style de jeu في الجيتار ديالي c'est funky automatique. OK c'est ça. Et غير كان جامي في الدار بوحدي بحال هكا انا وراسي انا وراسي بخير فوالا اي خرجت هذيك ليدي وقلت علاش لا ونا كونكريتيزي ليدي اي سي بارتي. سي فري كو لا واعره بزاف وانا جو سي كو عرفتي شنو عصام كمال كيحماق على برونو مارس بزاف كيحماق على برونو مارس الشومان كيعجبني الستيل ديالو كتعجبني لا بيرسوناليتي ديالو كيفاش كيتحرك كيفاش انكرويابل. سي فري دار ان شو واعر في موازين تفرج فيه مي سي فري كو مالوغوزمون ما مشيتش انا كان عندي ثاني ان كونسير ولكن جادور يعني لا واعر بزاف. اي دونك دوكو حشيف غريني اليوم كاين عرفتي ان اوتر تيتر جديد اللي هي الخداعه اللي غادي نهضروا عليه دابا قولي لي في الدنيا واش كاينه غير انتيا لا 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 يا لا يا قلبي فاض بيا يا ما ضاقت بيا واليوم بريت يا لا واعره بزاف. شكون اللي خدعك عصام؟ وريه لي هذا نحيد دابا هذا وريه لي سان فالونتان دابا يلاه ندير تخدعتي بزاف. جوبونس اوتور دو لا طابل ما كاينش شي واحد زعما ما تخدعش ولا ما تقولش شي نهار ولا عادي. ولكن حنا حاجه وحده اللي ما نقدروش نديروها بحالكم نتوما لي زارتيست هو انك ملي كتوقع لك شي حاجه ولا ملي كتخدع كتغني عليها تقدر تخرجها ما كيعرف حتى شي واحد. حنا كتبقى غادي كتاكلي في الدفاق ديالها هو الناس كيمشيو غالطين بعض المرات كيحسب لهم هاد لا شونسون راه سي بيرسونيل راه كتغني على راسك ولا بوتيتر كتكون ديك لا غرين ديك الاولى بيرسونيل ولكن فاش كديفلوبيها كنحاولوا ان تكوني العباد الله كاملين. حنا نصادغيس تو الموند رجال وعيالات بيان سور هاد الاغنيه شويه ماتشو اكزاكتومون حيت حاتم عمور تا هو خرج اغنيه للبنات اخويا انا خرج وحده الدراري هادشي اللي كاين صافي التعادل نديروا التعادل. وسي فري كو سا كول با لا بيرسوناليتي ديال عصام با ترو ماتشو نتايا. الناس كيعيبوا عليا كيقول لي علاش عصام لا جو با دو تو ماتشو فوالا با سي سا با سي سا تيقول لي علاش ما كديرش لي شونسون سونتيمونتال اوكي صوتك زوين في الراي سونتيمونتال دير لنا شي حاجه ودوك لي كليب سونتيمون فهمتيني كتكون فهمتيني داكشي زوين في الكليب دابا شتا كتصب سان فالونتان الناس كاين الناس فيهم البرد اجي نديروا شي حاجه سونتيمونتال بين ما جا الصهد ونخرجوا شي حاجه فوالا. اي سي فري كو تا هو هذا التيتر غادي مزيان وحتى ميم لو نومبر دو فيو في يوتيوب اي كوتي بارطاج تا هو يسبارطاج مزيان. مع من تعاملتي في هذا التيتر هذا سي تعاملت مع راسي مع راسي الوغ التكست الميلودي لارونجمون انا اللي درتهم اوكي لان عرفتي دي تروك كيما قلت لك انا تو الوغ جو سوي با ان شونتور ما يمكنش نغني مثلا اغنيه جابها شي واحد باحساسه هو نغني انا ما نقدرش شي حاجه نكون كاتبها انا ملحنها سورتو في لي تروك سونتيمونتو بحال هكا فوالا دو ما كيسيون مي قلت لك مع من تعاملتي با سي صافي فهمتي باسكو عصام كمال كيلحن راسو كيف ما قلتي لارونجمون راسك اي باش الواحد كيغني على لو ستيل اللي باغي وعلى ميم الرساله اللي باغي يدوز في داك لو تيتر فوالا ولكن بيان سور جو سوي بيان اونتوري الحمد لله خدمت مع دي ميوزيسيان تري
talentueux بحال يوسف قليلان l'arrangeur اللي خدم بزاف ديال لي زارتيست كان بحال نقولوا conseiller artistique في هذا لو تيتر هذا سفيان امال qui حتى هو qui m'a conseillé qui a fait le mix والماستر والجيتاريست علي مزواري خدمت مع لو فيولونيست هشام ايار et ce sont tous des jeunes تبارك الله très très talentueux. باقي كونتاكت مع امير علي bien sûr. فين دابا رجع الميريكان؟ امير علي البارح في هذا الصباح مع 5 الصباح من الميريكان حيت واش عندهم في الساعه داك في هذا الوقيته ديال 5 الصباح دونك هما غيكونوا عندهم الوحده شي فوالا مينوي ولا 1h du matin. Il va bien. Très très bien, il va bien, il fait sa musique تمايا. هو أمير علي الشخصية ديالو ميريكاني. C'est ça, c'est ça. جا المغرب, on a bien tourné, alhamdoulilah, on a beaucoup travaillé. ولكن هو في sa mentalité ميريكاني, donc il était pas très très à l'aise ورجع. وكنت انت السبب اللي باش رجع باش زعما دخل المغرب. ماشي رجع دخل المغرب. باش جا المغرب سي فري كان الفيولونيست ديالنا بو حسين فلان اللي مع رباب فيوزيون كان خدام شي خدمه ما عرفتش فين وهذا وكان خاصنا فيولونيست عيط لعلي قلت له راه ما كاين قال لي انا كاين في المغرب نمشي معاكم انا موجود اخويا انا موجود اخويا لا انا موجود اخويا بحال كتقول اخا يا عصام انا معك انا موجود هكا قال صافي مشى معنا لبروكسل ومشى معنا بليزيور فيستيفال هنايا في المغرب عجبو الحال قال واه المغرب تبدل لي فيستيفال لي راديو لي تيلي وهذا عجبو الحال بزاف وقال غندخل الى ديميسيوني من ديزني كان خدام في ديزني امريكان وجا دخل المغرب بوندون شي 7 ولا 8 ans. Ok. Et après عاوتاني رجع. Et c'est vrai que moi je dis dommage parce que Essam Kamal plutôt Amir Ali فهمتني انا pour moi c'est un violoniste واعر بزاف très professionnel يتعامل مع de grandes pointures à l'échelle internationale. Et moi je dis dommage زعما ما كرهناش كون بقى هنايا نتمناو انا يعاود يرجع. Mais انا j'adore ces vidéos. trop cash هو. Les lives ديالو. trop cash. ما كاينش مع عصام كمال pour le titre جديد. اكبر خدعات خدعتها يا عصام زعما اللي ما عمرها تنسى عليك. انا جي ريان اون ميموار دابا ولكن وي شي في كوتي بروفيسيونيل بيرسونيل شي حاجه كي زعما كي تا بليسي. شنو نقول لك blessé non pas ce point. Ok. surpris شي حاجه بحال هكا كتقول ناري ما يمكنش الدنيا ما خاص حتى حاجه تصدمك. C'est vrai. Chaque jour, on a affaire à des gens différents, de cultures différentes, d'éducation différente. يعني ضروري تاخذ شي واحد يدير المامين يدوز. المامين يدوز. نبقى عايشين بخير. كلشي اوكي. سوبر. سي فري كو عصام هو متفائل زعما ما كاينش المشكل فهمتي زعما بخير وعلى خير. نبغي نسولك باسكو جوستومون كنهضروا على لو تيتر جديد. كيف كتجيك الاغنيه المغربيه اليوم؟ واش غادا مزيان ما غاداش مزيان؟ غادا بوان دو فو عصام كمال لارتيست. غادا اسمح لي غنقول لك غادا موت مزيان. اوكي. Pour moi la quantité ديال la production la qualité ديال les productions طلعوا واحد طلعه صاروخيه فينومينال صراحه. ولكن كاين ان بتي بروبليم في لو تكست يعني كنلقاو دي تكست شويه ماشي تالي بريف rap, trap, on comprend. Ok. Les textes ديالهم sont toujours différents. واحد الطريقة أخرى ديال vision أخرى. Mais في la chanson marocaine اللي أنت قلتي la chanson. Exactement la chanson marocaine. La chanson marocaine فاش بغات تبدي تدخل des influences بحال الراب في الأغنية أو التراب أو لا je sais pas quoi ولات شوية بحال داك الغراب اللي بغى يمشي بحال الحمامة فهمتي. ما مشات تمشي فوالا. Mais n'empêche عندنا des artistes magnifiques. Par exemple, un exemple comme ça, les tahri farasi. Mehdi Mouzaïn, moi j'adore ce qu'il fait. La chanson de Khradiel ou tabarakallah. Exactement. Une belle voix, compositeur, arrangeur. On a des talents magnifiques. C'est vrai. وباقي صغير و c'est vrai والحن صغير ولكن كبير. اوكي كبير سي صا. والله كنوقف حدا انا كنحس براسي صغير. سي فري كان معنا في ليميسيون خويا مهدي خمسة وخميس وما كيبانش في الكليب راه كبير. سي فري سي فري لو تيتر ديالو الاخراني تا هو واعر بزاف. عجبني بزاف صراحه. اكزاكتومون. بون لي زامي عيطوا لنا 05 22 88 90 90 ومعنا هند. صباح النور هند. Oui, bonjour Atman. Comment ça va كلشي مزيان؟ Ça va très bien, franchement ça fait plaisir اللي عيط لكم واللي جيتوا لنا عصام كمال. ميرسي بوكو عثمان. Avec plaisir. l'équipe d'énergie. Merci à lui اللي معنا هذا الصباح هذا.
هو كيسمعك عصام كيسمعك صباح النور. صباح الخير عصام, ça fait plaisir de te parler, والله العظيم ça fait vraiment plaisir. Ta voix est très fraîche. Ah c'est ça. Très fraîche, تبارك الله, زعما فيقتينا. الله يخليك, merci beaucoup. Franchement ça. معليش فقتي يقول لي حدا الصوت. الصوت ديال 9h. Ah voilà, c'est ça. Donc فايقه مع 9 donc la voix تكون هي هذيك فريش. شنو تبغي تقولي لعصام؟ Bah franchement, Anna, je suis fan de lui. Ouais. Ou même ma mère, allô maman. D'accord, ok. Franchement, كيعجبوني الأغاني ديالك بزاف, surtout ta voix, maman كتحماق على ta voix, وتبارك الله عليك, و surtout le dernier titre حتى هو il a cartonné. وعجبنا بزاف, وراك غادي الحمد لله مزيان. Super. Voilà, donc on t'aime. Voilà, عرفتي واحد الانرجي في الصوت incroyable. Je vous aime. ما كرهتش انت تبقى تهضر. اسمع. تبارك الله عليك هند, وتبارك الله على ماما, كسلمي عليها بزاف. ميرسي بوك, والله الا عرفتي كتحماق عليك, ميم كيشون صاحبتي راه عندنا اونغيستري في طونوبيل فابور كلشي. سوبر فرانشمون ما نبيعكم فابور. فوالا ما يبيعكوش فابور. شفت الاغنيه عزيزه عليها بزاف والله. Super, bah merci beaucoup Hind, merci d'avoir rappelé et justement bah voilà, انا اللي عجبني بزاف هو انا وماما. حيت دابا سي سا سكي فو. لا سكي فو, et c'est vrai que عصام كمال ديال parmi les forces ديالك هو عندك un public large. Quand je dis un public large, الدراري الصغار, les jeunes et même من دابا هند كتقول انا وماما, دونك زعما باش تقبط الخاطر ولا زعما يبغيوك الناس كاملين كاع لي زاج, زعما سي با ايفيدون. عرفتي كنت ريسامون في وجده اي كنت كنتمشى افيك دي زامي فرونسي. وقفوني واحد المراه دان سيغتان اج وبنتها اون جون. اوكي. بوغوصا بحال ساره. وقفوني وكنتسنى راه في زعما هي اللي غتقول لي جو سوي فان ولا هذا. نو سي لا مامون بزاف ديالها والجلابه وهذاك, وكتهضر اون فرونسي. قالت لي مسيو j'apprécie ce que vous faites, voilà, je suis une très très grande fan et d'ailleurs j'ai contaminé ma fille. Super. C'est vrai que je trouve que ça me fait plaisir لان فاش quand tu arrives à réunir la famille على شي حاجه ماشي سهل. من غير تبصيل ديال المرقه ولا الكسو ولا كتجمع على اغنيه. يعني انا ça me fait plaisir انه لاغ ديالي يكونوا تيجمع العائله. سي فري ونتمنى هذه القضيه تستمر. مي الحمد لله يعني ما ميوزيك راه هي اسي جون. يعني في الفيستيفال فاش كنمشيو راه ديما احنا اون سادريس او جون. مي جيسي انه لا ميوزيك, le texte, l'arrangement هذا il doit convenir à toutes les générations. Excellent, bah ça marche. Bon les amis, on attend vos appels. 05 22 88 90 90. حنا باقيين معكم مباشرة via l'application Énergie Maroc. Allez, on écoute Rita Ora sur Énergie. صباحكم مبروك. شطيحة ديال سارة فهمتيني. داك الشطيحة حيت مبقى زوينة فهمتي. شوف انا دكالية وديما كيقول لي عندك شطحة ديال الفاسيين والفاسيات. وهي دكالية دونا. وجهك فاسي بعدا. كلشي كيقول لي. انت موريسك. جاي من الاندلس. ياك. سي سا. با سي سا. عرفتي تكون دكالي ولكن عندك وجه فاسي ياك. عرفتي هذا هو الطوب ديال. الحمد لله مغاربة كيف مشينا. لو ميلونج اي ديجا في ديجا انستالي, ما بقى لا دكالي لا فاسلي لا شي حاجه يديك اللي يخليك. سي فري. Alors du coup نبغي نعرف انا عصام كمال واش très engagé في les réseaux sociaux ou pas ولا مرة. J'étais pas très engagé mais récemment, يلاه هذه واحد 2 mois اللي ولا عندي ماناجر tout ce qui est réseaux sociaux. Super. حميد اللي تنسلم عليه دايوغ. فوالا دابا بديت كنديفلوبي في هذا الشيء صراحه. انا ما كنتش جيت كونسونطري مع لا سين مع مي كونسير مع هذا ترانكيل. مي دابا صراحه بديت سي امبورطون دابا ولات شي حاجه مهمه انك سي اون فري بلاتفورم entre l'artiste et ou les fans ديالو. دابا ولا الفاني صيفطك ان ميساج ديك الساعه يهضر معاك. شحال هادي سيتي انكرويابل, سيتي امبوسيبل انك كيفاش تهضر مع واحد ارتيست اللي كتحماق عليه. كان صعيب بزاف. عرفتي ملي كتلاقاه في الزنقه راه واو. لا بس انا صا في بليزير نجاوب على الميساج. بيان سور جيسي دو ريبوندر ا شاك فوا فين ما يكون شي ميساج, ولكن فاش كيكونوا بزاف صراحه ما كتكون حامضه. ما كتقدرش تجاوب على كل شيء. سي نورمال. البارح كنتي في لا سواري ديال في دوزام على قبل, حيت البارح كانت لا جورني ناسيونال ديال السلامه الطرقيه. البارح كانت اون ايميسيون سبيسيال نديروها دوزام على قبل باش يوعيو الناس من باش انهم يحترموا قانون السير. اي سيتي اون سواري تري ريوسي. كنتي مشارك فيها عصام كمال. كتحترم قانون السير ولا لا؟
صراحه فكرتي شوف انا كنسافر بزاف كتمشي ب 120 كنمشي بكثر صراحه كنمشي بكثر كذوب الله حرام ولكن شو ما تنتعداش على الناس داكور اوكي ما تنتعداش على الناس عرفتي 3500 واحد كتموت كل عام البارح جلي ديكوفير صراحه سما شوكي بيان سور سي ترو يعني الا قسمتيها على 365 تعطيك شحال شي 9 ديال الناس كيموتوا شاك جور سي سا سي انكرويابل صراحه ما كنحترمش بزاف قانون السير سورتو في لا فيتيس كنحماق على لا فيتيس ولكن تنوعدكم من انرجي اليوم غنبدا نحترم صافي دايوغ هذا الصباح جاي ترونكيل بشويه ترونكيل سي فري اليوم الواحد خاصو يرد بالو ولينا كنشوفوا بزاف ديال لي زاكسيدون كيف ما قلتي ملي كنحسبوها راه كيولي كل دقيقه كل ثانيه كيقدر توقع شي اكسيدون في شي بلاصه في المغرب اي دونك الواحد خاصو يحترم قانون السير. انت يا ساره قولي لي واش كتحترمي قانون السير ولا لا؟ انا ما عنديش البيرمي زعما بلا ما تسولني بلا ما تسولني انا يلاه دوزت الكود وكنتسنى ندوز السوق معايا. قانون السير سي با كو لي اوتوموبيليست راه حتى لي بيتون لي سي فري جوستومون قبل كنت كنقول عثمان باللي كاين ناس انا بعدا كتوقع ليا وعثمان كتوقع لي فاش كنكونوا غاديين في الطريق كنقولوا راه وي ليسباس بيتون بعيد بزاف اجي نمشيو من وسط من الطوموبيلات باش نوصلوا دغيا هادشي ما خصوش يدار سورتو في هذوك الشوارع اللي كيكونوا كبار بزاف. وقبيله قلت لك باللي كاين ناس كنعرفهم كيسمعوني دابا كيقطعوا من لي غونبوان طوموبيل كيدير طوموبيل وكيدير سينال بيديه كيدير سينال بيديه صافي كل واحد خاصو يحدي راسو بزاف. هضرنا عصام كمان على قبل جوستومون لي ريزو سوسيو اي ولينا كنشوفوا كانت ولات واحد لا مود دابا نقدروا نقولها ولات اون استراتيجي عند دي زارتيست كيقلبوا على بوز كيقلبوا على شي كلمه ولا شي جو سي با على شي لعيبه اللي قدوا بور لانترودوير في لو تيتر ديالهم ابري صافي البوز. واش انت عندك لا استراتيجي ديالك في لا استراتيجي ديالك تو شيرش لو بوز ou pas 3 جور كنت في باري وصاحبي شفروا له الطوموبيل مسكين هرسوا له الزاجه وشفروا له شي حاجه مشينا للكوميساريا باش يشوفوا لي زومبرانت وداك الشيء اللي تحطوا على لا فواتور خداو لي زومبرانت ديالي الدراري صحابي مسخيط صوروني ولا دام ديك لا بوليسيير كتاخذ لي لي زومبرانت وقال لي شوف هذا بوز مضمون صيفطوا للصحافه وهذا قلت لهم نو جو شيرش با لو بوز اخويا cherche pas le buzz انا جو cherche à faire ma musique tranquille ما كرهتش كون ما كنتش معروف ما ميوزيك ترونكيل ندير لي كونسير ديالي مي انترفيو ترونكيل نمشي للناس بحالي مع وليداتي لو بوز وي الا كان شي حاجه بوزيتيف وي مي باد بوز صراحه جيم با سي فري واي دوماج اليوم ولينا كنشوفوا هذه ولات تقريبا اون استراتيجي ولات اون ميثود عند بزاف ديال الناس ولا اون مود خاص كيفاش جوستومون بور كريي لو بوز اي سي با بون دي فوا كي بور لو بوز زعما ان بوز العيان يقدر يضرك انت يدير لا كارير ديالك باش نتسماو بان راه سي فري كو راه جيتي بارطاجي ولا لا نيوز ديالي ولا لا فوتو ديالي ولا لا فيديو ديالي تبارطاجات بزاف اور كو سي با بون. بون عصام غادي نساليوها بان شنطن مطنطن يلا شنطن مطنطن جوستومون عندي غادي نعطيك جوج اختيارات وخاصك تعطيني اختيار واحد ما يمكنش تختار جوج عصام. اوكي عرفتي عصام حط التليفون خاصني نكونسونطر اتونسيون بلاتي خصني نحيد الجاكيطه بديت كنعرف دغيا سي سولمون كان لابس الكاسك باش يسمع هذه الموسيقى هذه الشنطه المطنطن سبيسيال عصام كمال ميشيل فوغان ولا براين ادامز سيرتينمون اوتوتون نو اوتوتون نو carrière solo ou là en groupe? Pour moi, ça m'a personnellement. Oui, bien sûr. La carrière solo. Facebook, Instagram. L'art ديال البيج ولا l'art ديال المسلم؟ مسلم. Scène, studio. Bien sûr la scène, اخويا bien sûr. Ah ouais. راي ولا الشعبي؟ هذه شويه جوجهم صافي بارتي دو نو. شنو اللي كيفضل عصام كمال؟ جو ديري دابا نقدر نقول راي حسن فلان ولا محمد خياري؟ ملي جبتي محمد خياري كنعزيوه مسكين في الوفاه ديال الام ديالو الله يرحمها والله يصبروا عزيز عليا بزاف الخياري عزيز عليا بزاف ديالي حسن فلان تا هو صديق ديالي وباغي تجبد لنا الصداع والمشكله هما من جينيراسيون كنحترموها فهمتي بجوجهم
بجوجهم بيان سور هذه غتسمح لي فيها غنقول لك ماشي مشكل. لا عصام كمال شو دابا صاحبي كان معك عثمان ريف. شاب قادر ولا شاب خالد؟ خالد. Guitare ou la violon? Guitare. C'était le Chantal Mtantan spécial عصام كمال. وهادشي مطنطان عندك اخويا. عصام قال في خاطرو انت هكا انت هكا. لا فرانشمون سي فري كو دي كيسيون دي فوا تيكونوا صعاب ولكن اللي تيكون قريب من ما تنهضروش على لي بيرسون مي سورتو كاينين دي زارتيست اللي الفن ديالهم زعما كيقيسوا اكثر. اي جو سي كو انت تي ان غران فان دو مسلم سي سا كيعجبك شي نهار نسمعوك زعما نديروا شي ان ديو اونتر شوفوا مسلم عصام كمال. كاينه اون ايدي غير ما اون با تروفي لو طون باش نخدموا عليها كل واحد مشغول في جهه وهذا. داكور مازال ما كنتخيلش عصام كمال في الغاب. علاش؟ ما عرفتش. لا غير تخيلي تخيلي كاين واحد الحاجه بغيت نهضر على عثمان لو ستيل فيستيمونتير ديال عصام كمال. سي فري بغيت نعرف ليستوار ديال الشابو. ليستوار ديال الشابو الوغ انا كنت لبست شابو شي مره ولا جوج في هذه واحد 10 ولا اوكي ولكن ما كنتش جيتي با اكرو. من بعد كنت اون لون دو ميل مع مون اكس. داكور كنا في فرنسا. اوكي خدينا واحد جوج شابوات عجبوك تما فين بدات هذاك تما تبليتي بالشابو دابا. تبليت بالشابو سيرتو مع الشعر بدات يطيح واحد شويه صافي قلت هذا هو السير غنديرو مع لو كومونسمون ديال لا كارير سولو كنت خاص شي حاجه ديفيرونت هذا درنا الشابو صافي بقيت هكا. كاين واحد لا ريمارك اخرى علاش عصام كمال كيلبس غير لي نوار ولي كولور سامبر ما عمرناش شفناك بلي كولور. حيت ساهل ديك الساعه دغيا كتلبسو بحال البارح انا جاتيغي في ان افيون خاصني نمشي عندي التورناج هذا ديما عندي انا في طوموبيل الحوايج نوار ديال تا tous les décors, toutes les ambiances مزيان. Merci beaucoup Aissam. Et ça te donne de la confiance. Oui, c'est vrai. C'est vrai. شوف Man in black. عصام كمال ما سخيناش بك. والله العظيم انا ما سخيتش بكم وزعما فرحان ما بروميير راديو مع انرجي عندكم. مرحبا بك. صافي بليزير. ان شاء الله يوغا دوت باساج معنا. مرحبا بك فرانشمون برافو عليك بون كوراج et شكرا بزاف دافوار accepté justement notre invitation et bon courage اخويا. كاين دي ايفينمون دي بروجي جايين ان شاء الله. وي الوغ اخويا عندي ان ايفينمون لو 22 في لو تياتر ناسيونال من الخميس في الرباط. داكور avec l'ambassade de la Côte d'Ivoire derrière un événement. Ok, le 23 un autre événement à Agadir. Ok. L'UNCG Agadir. Ouais. Le 28 j'ai un concert avec Salma Rachid ou avec un groupe quartet jazz. Super. Hollanda, La Haye. Super. Inch'Allah. Et le 9 mars un concert Treviso en Italie. Super. Programme كامل. L'agenda عامرة بزاف. Bah ouais. كاين un projet مع Mr Crazy. Exact. D'ailleurs سجلنا التيتر. كنتي غتمشي دابا بلا ما تقولها لينا. واش شفتي انا نسيت والله انا نسيت. سجلنا مستر كريزي دايوغ سي كيلكان اللي كيعجبني وحنا فان ديال بعضياتنا فهمتي. ملي تلاقينا انا كنت كنقلب بغيت ندير ان ديو مع ان رابور. اوكي. والناس بروبوزاو عليا بزاف مستر كريزي. في الاول ما كنتش كنعرفو بديت كنسمع شفت لي تيتر ديالو عجبوني وقلت علاش لا. جو لي كونتاكتي ونا ترافايي سور اون شونسون ديفيرونت شويه على داكشي اللي كيدير كريزي ديفيرونت شويه على داكشي اللي كيدير عصام كمال شي حاجه جديده ان شاء الله. مي جيسبر ما شاء الله اون فوا يكون لو بروجي زعما صافي دون لا بواط مرحبا بكم معنا هنايا ان شاء الله. سوبر. هاد لانفو هادي عرفتي ما عندنا الدراري هنايا متبعين الشاده والفاده تشوا خالي رضوان عرفتي شنو ديك الساعه. سا مارش. ميرسي بوكو عصام. ميرسي ساره. ميرسي ريم. ميرسي خليل رضوان. شكرا لكم بزاف لي زامي. رونديفو وي سيت ابريميدي غادي نكونوا مباشره من ميغاراما على قبل لو بروميير لون ميتراج ديال مونسيف مالزي. ريستي برونشي ريستي سكوتشي via l'app Énergie Maroc. Côté hit, on écoute Fnayer avec Noura Fathi, Dilbar sur Énergie et à demain. Énergie. Tous les matins de 7h à midi, c'est le Morning Énergie avec Hotman.